اي بس. هسه تسمعوني ولا لا؟ جاي تسمعوني ولا لا؟ انا من ساعة بالسيارة فوق اجوا بالقناص ويخلطوكم، فانا جيت يمهم ناولتهم بس طلعوا خير من الله. يلا يلا. ليش ما يصير؟ شنو ما يصير تحكي؟ لا نسمع عادي، انا جاي اسمعهم من الساعة، بس انا اقول لك فوق المايكروفون السماعة، يعني السماعة لا تخليها على ال friend، خليها على ال team. على ال team وشلون اتحكم بيها هاي؟ مو فوق. اي دوس control، دوس control راح يطلع لك السهم، دوس control مرة ثانية يختفي. وراك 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 وراك. شنو هاي؟ Rescue limit. هاي لحظة لحظة، شنو هاي الخريطة؟ شنو الخريطة هاي؟ اسمعك حسوني. طلعونا اخوان، طلعونا، طلعوا بكرامتكم. شنو السبب الغلط؟ هاي مو مال battle royale. ليش؟ مو battle royale، هذا deathmatch. حسوني اسمعك. وبعد يجي شنو السبب؟ ليش طلعنا؟ ليش طلعتوا؟ حب على squad deathmatch. انت مختار الحرب يا اخي، ليش تختار الحرب؟ هاي يلا يلا حمودي. ها حمودي افتح ال group. يفتح group. جاي هذا. شنو افتح group؟ جايك بس انت. سمعوني؟ اسمعك بس شنو يفتح group؟ جايك يسولف. سمعك اسمعك. اهيسك اهيسك. حط لك سلاح يا اخي. نزله. وين اكو سلاح يمي؟ ما لحق. جرب. هلا بالغدارة. يراد لنا اصابع بوبجي وايد. نفس مشينا؟ نفس مشينا. والله احكي حسون سمعك؟ ها. اول ما تنفتح المظلة فصلوا يحيى، مو راس النفس. يلا فصلوا، كل ما ينزل المزرعة بعد نروح للبيت. الله يحفظك. الله لا يعوزنا لك. ما افصل حبيبي. ما افصل. وياك وياك حبيبي، احنا group وهم group. وين درجه؟ حاقد عليهم، وخر زهور وخر زهور عني. بيت ما بيه سلاح، بس مسدس وما بيه طلق. تخويف. ايه بابا سكت عني لا اكتلنك والله. تعال يا. هذا واحد نزل، لاعب نزل يمنا بمظله. واحد مترجم مال اطفال. شنو تخ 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 تخ؟ يا اخوي بوتاس ما لا كان لاعب دور البيت ولا ما عليه، يعني شوف ايش قدره. تخويف. ما جاي اصدق واكل يا اخي، والله وقت طايح حظه. ترى عبالك وائل قبل وقت طايح حظه والله العظيم. طايح حظه. هاي بابا واخر عني. درع كهربائي وانا اضوج من هالدرع الكهربائي هذا يا اخي، فوله للاخير. خايب الا بلعوك خسر. اي حسين ما شو صوته؟ حسين تسمعني؟ حسين شوف اكو علامة مكبرة فوق مكتوب عليها team، دوس control اختارها وخليها على ال team مو على ال friend. اقصد اذا فهمت. عيد ما يحتاج. سمعوني؟ لا. عشان فرق ما شلون الغي. اي هسه صوتي وصل؟ وصل ولا team. الو وعلي بوحده صار في شو ما. اي والله يا اخي. شنو يسحب هو؟ team يمنا team. جماعة يم الوحش. تعالوا لي team يم team. هاي الميت هذه. هم اثنين. واحد فوق ذاك واحد. هم ثلاثة. هم أربعة. هم team. طيحت team كامل خايبين واحد. طايوح انت. غير اسلحتهم خلصوها الوحيد. هذا على عدل واحد. هذا هدي. وحش عوفوا علي، عندي بكة انعل صفحتي. انا ما عندي علاج خلصت. بي والله قمز على حسين. وين ابو البكتة؟ يلا شو ثاني؟ وغير سقطه. بالبكت. انا 7. اكرم الله. احس ذاك الولد صارت عنده غصة بالرئه. يا اخي حاط والله العظيم. ها يحيى؟ زايدكم هسه انا 1070 زين ابو 73 شنو فيلم؟ ابو 3070 لا تحسبه لاعب حتى ابو تويع. 3070 كلها تركض وراي يا اخي، عوفوني غيروا اماكنكم. شوف الخريطة كلها تمشي وراي يا اخي، تطشروا. غير 3070 يا اخي تغيروا اماكنكم لا تمشي وراي. نحتمي فيه. غير عليكم تروحوا. تعال بابا يا قائد لا طلع على تيم شو يسوي؟ فوق قدراتنا فوق قدرتنا. قدره وخلص الجيم وما نستخدم قدر ثاني. اولك خرب ديسك والله غدرني. بس خرب ديسه لاعب. لاعب ايش؟ من مشيت مشيت. لك 18 كان يسحب قبل مات. قبل مات. يعني ما ياتي. لا ما بس دمج قوي. بس ما ذاك رمي رمي رمي، كش ماكو صاير رمي فوق. تعال وراي، تعال وراي، رمي هناك. يم احمد، تعالوا رمي يم احمد. رمي يمي. team يصيح لمه وابو ولا طقه بي. نوك امشي عليك فدي اهو. ذاك واحد رابع. بعيد. واحد يم بالبيت هذا. يحيى حمودات وش لو؟ اي شفت حمودي شدوس، حمودي شدوس بالحاسبه ويطلع على الكافيه. اكس هذه ابو عزون ايش بعداته عليهم؟ واحد. ترى صار الزلم تركض على اللواعي، قاعد اشوفكم بالكونجر شلونكم؟ كونجر مو زلم ذاك هناك وحوش، حتى الزلم ما تلاقي شيء وياهم. واحد ورانا، واحد ورانا، واحد. ايه ايش قد يحب المتين يتعاركون سوا؟ يوم يطلق مال اي كي ما عندي. شيب وين شيب؟ احدني على هاي. هاي سنادي كلها، هاي سنادي كلها ما بيها شيء، تعال خذها. ماكو طلب. جاي اسمع صوت رمي. انا واحد حمودي شلون اخذ قتل. دوس F. حتى الميت ما يندل من مكانه. على الضفة الثانية؟ لا مكان انا اقول لك اياه. يا ولد ترى ال zone بعيد عليك. يا هو هذا الاخضر يحيى. جوا الجسر، جوا الجسر هذاك، جوا الجسر، جوا من جو، من جو. okay. لاعب ترى مو bot. هي. طقيته دمجته بدوره جوا الجسر. اذا ما شريت. لا جو انا متابعه ما شريت. ماكو جوا الجسر. جوا الثانية هاي الثانية. ماكو اخوي. ليش سيارة على الجسر، صعد السيارة يا ولد. ديروا بالكم. دير بالك يحيى، دير بالك. عطبناها تعطب. يريد ينزل. ذاك واحد، ذاك واحد ورا البيت. طيب طلب مو عندي، طلب يوم اطلب. ما تعطونا طلب، شو السالفة؟ بعيد علي انا. يا ولد اجانا ال zone، يا ولد اجانا ال zone وطفروا. لا بربك. ولا كان طفروا يا ولد. ولا كان دقت فيها. طفروا طفروا. وغير يصعد الطقاعه. طفروا اجانا ال zone. قول يحيى خطيه ظل يقاطف حصى على العدو. حاربوني وما اعطيتهم طلق حتى ما كتب. حتى الواحد من يطلع لك تقع على الدجاج والطار على اليمين. ما عندي اي فوق. كنت ما واحد على لمن عبرنا؟ ما نقول لمن عبرنا. غير دروب؟ تعال تعال. تعرف ايش قد عندي انا؟ انا عندي بس 18 طلقه ترى. انا قلت الطلقة كلها ارميها واخذها اسحبها بالسلاح مرة ثانية. يرميها مرتين. طلقه والبوش. وانا خير من الله عندي. عندي 7 ملاوين طلقه. ذاك واحد. هذه شنو ذي بها مكعبات من يعني؟ هاي مدينة فوق، بس زي ما يوصل لها. حشاي تحشي دواعي. الدائرة مال ال zone الثانية لا نركض منها بعد 3 دقائق ما نوصل. هذا الكيفية واحد عنده قدرات خير من الله، حتى اللاعب ما تنفخ. ولك هذا لاعب خرب الحظ. يقتل يا شرب كتير. يا سبايك تبكي. انا بدي اموت. ظليت تبكي. انا بدي اموت. هو التزون لا لا تستعجل. شو اسوي؟ اذا تتكسل. يلا مشونا. يا اخي لو عايفه كاتين ولا كاسر عيني. سيارة الاسعاف ايش نصعدها؟ اي ودي مستشفى الرحمن. يسوي الرحمن. يباك تعال خلينا نسمع. هذا واحد بالبيت، واحد بالبيت. هذاك يا طلع من ورا البيت. ظهر البيت صاير، ظهر البيت. سيارة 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 اجت. حدث مكاني. والله سمعت صوت سيارة، سمعت صوت سيارة بس ما عندي الهوية. انا اشوف طيارة بالخريطة مرسوم. اي هاي ناس هابطين هنا صاعدين فوق تلقاهم. هسه خلينا نجتمع اربعتنا، دير بالكم. هاي المدينة ندخلها، هاي المدينة؟ دير بالكم، لا اول مرة تلقاها هسه جوا عالقة، جوا دير بالك، جوا المدينة هسه تلقى صايرة عالقة. شلون نطبيها؟ شلون؟ ندوس على هاي، هذا الشريط، ندوس MF، هذين الحبال الزرق. ويسحبك لي فوق، بس لحظة يا حسين مو بس يتبح عليك. يا اخي هاي طيارة وين؟ صوت طيارة. طيارة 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 وين؟ فوق، فوق المدينة. اجى هاي نزل نزل نزل، واحد نزل. طيب بعد ما له حلو. واحد فوق، واحد فوق. ولك واحد sniper. واحد sniper يمي. ها يحيى. هرب. هناكم واحد يمنا هذاك اياه. ده موت خرب شكلك والله، موت شنو هاي؟ شو اسوي لك بعد؟ الواحد. خلينا نشوف، يلا دباك يا حسين. لا تخافون، ذبيت مسدس ورافض مشي. 3070 مخبص راحت فيهم. هم يحيى هم خمسة بغاو، هم بيناتهم يتقاتلون. مو بعدين يحسونك في الأخير. يجوز يطلعون مو team واحد، انتم شنو وراكم نزله؟ لا. يا نزل غير تاخذ ال loot مالتنا، تاخذ هذني مالتنا. ذاك واحد، ذاك واحد، ذاك واحد. ذاك واحد قدامك، قدامك. العباس لو لاعب تاكل. والله اصلا لو ما منبهينا غير، لو ما منبهينا طايح حضنه. لا طايح بي وعصر طايح. وايد بقى team بي 4 وانا. Good luck. Loot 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 تحت، loot تحت. لاحق فوله. حلو شو تلوت؟ شنو؟ كمبريهم كمبريهم، اصعد فوق الكنيسة وكمبريهم. والله يوم بتكمبريهم. لا تبيهم. لو باقي عليهم فور احسن لك حمود. ولا كان الكنيسة طابق واحد. هذا جنبك. اي تابع الشط، خاف يجون من عنده. طريقهم عليه. لا شوفوا ما يجون من جهة شو اسمه، من جهة المدينة. بقوا اثنين، بقوا اثنين. هذولاك مو كلهم شو اسمه. بس يكون دول اثنين واحد ضد الثاني. هو على سيجي واحد يحضنه من ورا. يحد السكينة. بس باع زين. بي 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 بي. والله قلت لك، والله قلت لك يحضنه من ورا. والله قلت لك يحضنه من ورا يا اخي اعرفكم. استخدم درع. استخدم درع وعلى حتى الطابق الثاني مال الكنيسة. ندلع. بي بي دبابة. خل اخذ درع مجال. الكنيسة كلها راح يتبي. حسوني اذا الباسك ابيض ورفعك المستسلم. وانا مجال بس رجاء لا تقلد. ولك وين؟ ولك اليمنى واليسرى، اليمنى واليسرى يا حظي. ورا من ورا اجا. وانا قلت له يمنى من اليمنى واليسرى ايش بيك؟ كانت تتبع من الشباك من الشباك. انا صوتي العب ريبوتات. لا والله. صوتي. يحيى بس لا طلع. هذا موجود يعني يزيك وايد. تحسين يا والله بس قاعد طابق واحد من الخوف انت اللي الدرج. يا بد ولا الصخرة حتى.